السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مشاهدي قناة مليون إفادة. قبل البدء في هذا الفيديو إخوتي لا تنسوا دعمنا بوضع علامة لايك للفيديو والاشتراك في القناة، جزاكم الله خيرا. نحن يعني في أيام يعني أقل ما يقال منه أنها حالات تشبه الكورونا، مثل السعال الحاد والصداع. يعني الكثير من الحالات، يعني المستشفيات مملوءة في الجزائر. أنصحكم بهذا المنتوج، يعني أنا استعمله شخصيا. اسمه الوسيلة، عسل الوسيلة، يعني ممتاز جدا وهو طبيعي ويستعمل للكبار والصغار، كما أنه يعني رخيص الثمن ويباع عند محلات الإخوة وبائعي العطور، أيضا يباع عند العشابين. أيضا يوجد نوع آخر اسمه البحرين. جميع الأنواع يعني هذه الطبيعية استعملوها بدون خوف، هي مفيدة ومجربة. إن شاء الله أكون قد أفدتكم إخوتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.